طنجة نيوز، أول موقع إخباري بشمال المغرب. قرار كيبقى صاحب جلاله، وحنا راضيين بقضاء الله، ما كاينش كاع مشكل، وما جاتش من عنده ماشي من عندنا، وهذا ما كان على هذا القرار هذا حنا راضيين به، ما كاينش مشكل. حنا ماشي موجودين من دابا ولا من شهر واحد ولا كذا، حنا كيف داز العيد العام اللي فات من موراه بسيمانه كنا جبنا الحولي، كاين 200 الحولي تقريبا، وعاد هذه الغلمه اللي كتشوف قدامك هنا كاين الحولي. حنا كنوجدوا الحولي كنجيبوه صغير وكيبقى عندنا كيعلف الصيفية كاملة، حتى الصيفية ما كيكونش الربيع، وكتجيبها في الشتا في حايده كنديبانيو بالارض ديالنا ولا كنكريو له الاراضي وباش كنسلكو، وهذا ما كان. وملي كان دابا ملي الا كان خلاو العيد كيجي العيد كتقدر تبيع كتربح واحد شوية باش تقدر تجيب واحد الارض اخرى وفي تمول. اما دابا مشى العيد غيبقى لك ديك الحولي في راسك ومشات لك ديك الارض وغتبيع عمر العيد، ولكن غتبقى واحد الصعوبة في تدبر واحد الارض اخرى وفي تكون واحد الحولي اخر. يعني الثمن فكرة كانت ناقصه شوية على انه بالثمن باش يقدر يطيح زعما، ولكن بانه الثمن الناس باقا غتزيد تعلف وباقي قدام العيد يقدر يرتفع الثمن شوية وغيكون هذا مشكل كبير. فهمتي كيف؟ يقدر يكون هذا عائق، وهذا بالنسبة للنظر ديالي انا. الثمن غيبقى مع الثمن ما يطيحش الثمن تقريبا، حيت دابا مثلا بقى لك الحولي وتينا مقيوم عليك بواحد الثمن كنتي تقدر تبيعه في العيد باش توفر شوية العام اللي ماجي، على الاقل يكون الثمن زايد واحد 100 درهم 200 درهم. ولكن دابا هو ملي مشى الثمن هذا العام هذا ملي مشى الحولي ما يكونش العيد، غيبقى لك واحد الحولي واحد كمية الحولي عندك وغتزيد تصرف عليها اكثر من داكشي اللي كان عندك، وحتى الا بعتيها غتبيعها بواحد الثمن زايد خصك باش دي فيها داكشي اللي معوضك شي فيه العيد. وعاد الا بغيتي عاوتاني تكسب واحد الحاجة اخرى غتشريها عاوتاني بواحد الثمن اللي زايد وغيكون الثمن زايد ما ينخفض شي الثمن. كي كانوا مثلا استوردوا الاغنام من الخارج كان غيكون افضل، وكانت غتكون شوية ماشية اكثر، وكان غيكون كلشي الامور بخير. الحاجة اللي كاملة اللي عندك هنايا كتبقى لك، عند مثلا كاينه تقريبا 200 راس الحولي كاملة غادي تبقى، تقدر تباع مور العيد بشهر بشهرين غتبقى لك صيفية، الا ما بقى الا هذيك تقدر تكسب العام اللي ماجي ما كاينش مشكل. والغلمه هي كيفاش كتشوف كاينه تقريبا 250 راس، تينا كتشوف دابا كي كان مثلا جا العيد كتوفر واحد شوية باش تقدر ترعى. دابا هاي كتدخل 4 الهكتار شنو كيبقى الارض كتبقى يابسة ما فيها حتى شي حاجة كتخليها على التراب. يعني كيجي العيد كيعاونك واحد شوية باش تقدر départ واحد هذاك، ماشي غتبدا من ال zéro بحال دابا هذا العيد هذا اللي ماشي خصك تبدا فيه من تحت ال zéro. اما ملي الا كان خلاو العيد واحد الافادة شوية باش كتقدر يعني كتمول راسك واحد شوية، كتدفع راسك اكثر، كتشجع، ماشي بحال دابا بحال اللي تهرستي، فهمتي؟ ولكن وحنا راضيين بقضاء الله، ما كاينش غرام د المشكل، وهذا ما كان.